انت تعرف ابو التاكسي كل شيء يصعد وياه، الزين والمو زين، العركشي واللي يصلي وعمامته كلها تصعد وياي. خابروني جماعة من هنا، من منطقة ما اريد اذكر اسمها، قالوا لي يابا عمر تروح كروه؟ قلت لهم ما يخالف اروح. قلت لهم اروح دنيا المغرب، صعدوا وياي ثلاثة، هم تسعة. قالوا يابا ثلاثة راح يروحون وياك يجيبون لنا شرب. حلو. رحنا السوقوا مزوا شرب ثلاث علاليك، هم تسع نفرات. وصلنا قبال الحديد مرابطه مال سوات. سيارة سيارة وصلنا السرة، هم وين؟ يشربون الجماعة وياك؟ هم جاي يشربون وثلاث علاليك عندهم، كل علاقة هالكبر هذه ويسك وعرق. وين نضمن؟ قلت لهم يا بابا انتم مخابيل، انتم انا يوم افوت من طن، انتم مرة. احنا بشاربك عموري. وصلنا السرة، قال الله يساعدك، اهلا وسهلا. قال جنسي، هو خطيه جندي ما حكى شيء، كل شيء ما حكى. قال جنسيتك والثانويه. بعت على انا مزين انا وشواربي من تماسيح دياله. قلت له شنو ما عرفتني؟ هم ابو حقيرة قبل ما يضحكون. قال لا والله ما عرفتك. قلت له يدفع علي زين، هذا يقرص بي زرافة صفتي اللي قاعد بالصدر. قال تطبق لي على صفحة، عافني وراح بالدوريه قاعد ضابط بالسلفادور. حكى وياك، صاحوا لي، قال تعال يا ولد تعال، ضابط يريدك لانه ملازم اول قاعد بالصدر. قال الله يساعدك، قلت له اهلا وسهلا، انا استوني مزين. قال وين تداوم؟ قال يعني انت ابد ما تداوم؟ قلت له لا. قلت له بس انا ابوي يداوم. قال شو يداوم؟ قلت له انا ابوي يداوم بس ما انطيك المكان لان المكان حساس. هو فتح الباب ونزل، كان قاعد هنا بالصدر، فتح الباب ونزل. قال ابوك شو يداوم؟ قلت له والله سيدي ما اقدر اقول لك اسم ابوي، انا ابويا مدير. قال على راسي، هو صدق ما الله صدق. قال على راسي خليك، وين يداوم ابوك؟ قلت له ها وازاني بعد شو اقول له؟ خما اقول له مدير قاطع النجده. قلت له ابويا مدير دبلوم تحليلات مسؤول مختبر مستشفى الخالص. هو دلغم مبتسم على وشك يريد يضحك. نزل من السيارة قال وين ابوك يداوم؟ قلت له انا ابويا مدير دبلوم تحليلات، شوين اصير صوتي وياه بعد شو اقول له؟ ويتشيحني ذاك الراشد. امان الله قومك قومك سيدي. قلت له سيدي امان الله سايق تاكسي والوياي شالين عرق. قلت له حمزة هذاك الجندي، قال له شيء، قال له نزلهم هذول الثلاثة. نزلوهم هم والعلاليق مالتهم وتشفص بالشارع، شفصهم الجندي تنقعت البسطال مالته بيركم شلون يوم الدوري. قلت له سيدي اروح؟ قال انت ايش تشتغل؟ قلت له سايق تاكسي والله هذول اجروني. قال يلا ولي بالله ولي، الجنود يضحكون. رجعت لا كروه ولا اصحاب، جماعتهم ينتظرون. قالوا ها وينكم؟ قلت له يا معود ايش صار بينا؟ قال شكو بس احكي. قلت له والله ما اقول لكم اذا ما تعطوني الكروه. عمي ايش قد كروته؟ قلت له 10. شال 10 ونطاني اياها. قال وينهم؟ قلت له يا معود اخذوهم للسوق ماشي بعد طنكت. راحوا بال 11 بالليل مطلعيهم جوني البيت. انا قاتل بالبيت نايم بشربهم 5 و8. يلا bye.